اليوم جايب لكم عرض فطور في منطقة من أجمل بقاع الأرض، في جزيرة مريم في الشارقة. متخيلين هذا الفطور اسمه ال special، بكفي 4 أشخاص، على الشخص بيطلع 20 درهم بس، يعني total 80 درهم. شوفوا لي على هالفطور وصلوا على النبي. خلينا نبلش بمناقيش الجبنة قبل ما يبردوا. زقزقة العصافير وهالخضار والطبيعة لحالها كفيلة انه تعيشكم اجواء بحياتكم ما عشتوها. بسم الله. حابب خلي اسم المطعم سر بس مشان احتفظ بهالهدوء والرواق، بس يلا معلش، امري لله، بحبكم. المطعم اسمه مطعم النوفرة. بسم الله. شوفوا لي على صحن هالفلافل شلون عم بتغزل فيني. يا الهي على القرشة، الله. وهلا صار وقت طشة السمنة. تفضل. الله يسلم هالايدين يا حق يا عمري، الله يسلم ايديك. في حدا منكم ما بيحب البيض؟ هاي قربها لعندي، طشينا لها السمنة ولهلا ما دخلنا فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي للرجيم وحدة بوحدة. هذا بكفي 10 اشخاص مو 4 اشخاص. الفتة عنده ولا غلطة وعلى تحدي، والله هالمناقيش عنده منظومات. طبعا والشاي free مع الفطور. بدي اشوف الشاي بس بدون سكر مشان الرجيم. الفطور عنده من الساعة 8 للساعة 12، وبس جيتوا لهون بدكم تبوسوني من قرعتي على هالدليلة اللي دليتوني اياها. يا انا جوعان كتير يا الاكل كتير طيب، ما بعرف. يا ساتر علي تخلص. واذا فيك انتوا شخص او شخصين، في عنده فطور ثاني للشخص والشخصين. الله يا اخي مبسوط مبسوط. ايش ضل عنا ما اكلنا؟ وقلبي هدول ليش ما حدا عم يجبر بخاطرهم؟ نحط شوية جبن هون، وبنحط كمان جبنة قشقوان هون، وبنجيب المربى ونقول لها هات ايديك. افطر قال افطر فطور، اطيب فطور رح تذوقوه بحياتكم. ضل عنا هاد، خلينا نقرش فيه مشان نهضم شوي. وقلبي ما ضل عنا غير الحلاوة والزبدة، حط لي اياهم هون. بتوقع حيعطينا زبدة للرجيم، اتوقع. هاي اللورباك مع اصبعة حلاوة، زبدة مع حلاوة، شو التخبيصات؟ بس والله شي طيب، جربوها. خلصنا كل شيء، ضليت هاي لحالها. يلا بنسفها سف، ما في مشكلة. الحمد لله رب العالمين، يا رب طعمتنا من خيرك لا تحيجنا لحدا غيرك. هذا كان فطور اليوم، فطور الفخم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. كالعادة يا سادة، صلاة الحبيب تجلب السعادة.